هذيك 32 هذيك. هذه تلبس. لبسها، قيس لها، قيس لها تشوف. هذه تلبس. هذاك راه ناطر. حط رجلك هنا. تشوف، روحي بنتي قيس لها. هذه تجي الاخت هذه. ولا هذه ما تجيش، هذيك 32 وهذه 30، هاي لك 30 وهذه 32. هذه لا ما تجيش، لا ما تجيهاش. هذه شحال تلبس؟ هذه شحال تلبس؟ هذه 32. قيس هذا، قيس هذا. اقعدي لي. روح اقعدي من هنا. هاي ارواح، استنى شو هاي وانت عندك. ها شوفوا لا لا. قيس لها جهة عمر باش تعرفوا ولا جهة. ها عند باباك. هذه هي اللي تلبس 32 خلاص، والاخرى شحال تلبس 30؟ جاتك. ما شاء الله ما شاء الله جاتك. ما ضراتكش؟ ما ضراتكش؟ هزيت شي كرة عقلية ضراتك؟ جاتك؟ لا لا جاتها. جاتها ما شاء الله صح. والزوجة تلبس 30. تلبس 30. هاي هنا 30، هاي وراها. لا لا هاي 30. لا لا هاي 30 هنا. هي صح. هذا عمو هاي. امين ان شاء الله. ادعي للجاليه الجزائرية اللي في الخارج، هما اللي يعاونوا في الخارج. هكذا امين ان شاء الله. الله يحفظك. امين ان شاء الله. امين. تاعك تاع اختها شحال؟ زيد لها تاع اختها عمر. ايوا ما شاء الله. عمو هذو اعانتها مع الجالية الجزائرية اللي في الخارج، ادعي لهم بالخير. هكذا. الله يحفظهم. امين ان شاء الله. امين ان شاء الله. تعيدوا بخير ان شاء الله. امين. ايه شحال تلبس في الجله؟ شحال تلبس؟ في la taille. Basket، basket شحال تلبس في الجله؟ صباط. صباط تلبس 32 33. OK شوف شوف لا عمر تاع 32 33. ومن بعد قلنا سيدي بنانه. عاود لي باص اسم المنطقة صاحبي. بنانه. بنانه ولاية الغواط. الله يبارك. من بعد هذه saison. ايه تاع بنات. هذه 6 سنين عليك. هذيك ايه 6 سنين للطفله. صح صح. شوف لي 8 سنين تاع اولاد عمر. خويا يا اخي البارح كان قدامي 6 سنين. هذا كاع اولادك؟ هذا وليدك هذا؟ شحال في عمره هذا؟ قدامي عمر هذا تاع 8 11. 11 وهذا 8، هذا دوك نعطيو له 8. 7 هذا نعطي له 8. 7 دوك يعطي له. والطفله شحال تلبس؟ شحال تلبس في رجلها؟ هذا 5 سنين. لا لا في رجلها، في رجلها. 36 الله اعلم. لا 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 26 مش 36. 26 ايه. امين شوف لي وحده 26 منه. هذيك c'est bon في البال. شوف مكتوبة برا فهمت. عمر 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 اصبر خير عمر. ايوا هذه تاع، ايوا هذه تاع بنات ولا تاع ولاد هذه؟ روح باطل بال sachet عمر. يا ودي هاك يا خويا باش لما جاتوش على نسخوها. سير رجلك يعطيك الصحة. يا روح تاعك صاحبي. شد عليه، شد عليه مني. نورو شحال تلبس حنوني في رجلك؟ شحال تلبس؟ 33 34. ما شاء الله. في واحد مسكين منا هذه حابسه به من القانون. روح نشوف. انت تعرف تتحمل مسؤولية غدوه من عند ربي تتحمل مسؤولية. ايه صوالي ولا دراري معليش عيط الدكتور. ايه عطيها له، عطيها له. تاع ولاد هذه. عنده ايه عنده صوري غدا ما كاينش مشكل. كيسوها حنونه. هاي شوف عيش ال basket صاحبي. عمر عطيني sachet. خذوا ارواح، خذوا ارواح. عيد ابراهيم. تبقى garçon خلاص، garçon garçon. شوف هذا ما هو. امين امين. هذو مع الجالية الجزائرية اللي في الخارج، هذو اعانات مع الجزائريين اللي في الخارج وهم يعاونوا في الخارج. هكذا فيك بركة عمو. مبارك عليكم. امين ان شاء الله، الله يحفظك. ورمضانكم بالصحة. صحة عيدكم وصحة رمضانكم. صباط الخيل وما بنتي دوك تشوف عمر هنا في اللبسه تاع عمر هذا. جاتك هذيك اختي؟ جاك اللبسه تجيك؟ صح. نعم؟ عمر قيس على قبل هكا شو هكا. هكا ومن بعد شوف. السلام ورحمة الله. جا عمر ما شاء الله، عطينا ال deuxième تاعها امين. هذا خاوتينا في ولاية الغواط مع توزيع الإعانات خاوتي كسوة العيد، هذا كله فضل الجالية الجزائرية اللي في الخارج. الله يحفظكم وبارك الله فيكم. يا هاك السروال تاعها، شوف لك شوف لك شحال تلبس. شوف له شحال يلبس. basket. شوف زعما كيف يدير يلبس واحد 34 هذا. لا عمر رجلو صغير. شحال يلبس؟ شوفوا بابا شحال يلبس، شوف. عمر كبير عليه الله اعلم. كبير عليه، كبير عليه. والله. عمر كاين شوية pointure. هذيك هي قدو. والله. والله غير قدو. خلاص. عمو رمضان مبارك. الله يحفظك. ربي يحفظك. امين ان شاء الله. الله يسترك عمو، بارك الله فيك. ان شاء الله.